جاي. كنت بدي اقول لك اطلع على غرفتك بدون ما نشوفك خالك. ليش؟ على اساس ما بتعرف؟ بس في شغله بدي اقول له اياها. شو؟ شو بدك تقول له؟ بعد شوي بتعرفي. يسلموا ايديكي جوليزار. صباح الخير. صباح النور. شو شايفتك عم تقوي علاقتك بجوليزار يا سيفيش؟ شو معنى هالحكي هلا؟ والله أنا ما بعرف. مو أنت رحتي بنص الليل لعندهم لحتى تقولي لهم الحمد لله على السلامة؟ وأنت كنتي عم تراقبيني ندرة خانم؟ خلاص مو جاي على بالي أضحك، أنا ليش بدي راقبك يا روحي أنت؟ ليش عم تغيري الموضوع؟ ماني مجبورة برر لك، ديري بالك على ابنك بدل ما تراقبيني، بيكون أحسن لك، هالشي لمصلحتك، ولا أنا غلطانة؟ صباح الخير. وين جوكهان؟ بعد شوي بيجي. ببيت الجبل، قاعد مع زينب. كيف يعني؟ أخدها لزينب لهنيك وقضوا كل الليل سوا. لا مستحيل. سلجوق، أنت ما تتحرك من البيت، راجع لك، أنا عندي حساب معك. نامق! أنا كيف نمت هيك؟ صباح الخير. صباح النور. يمكن لأني كنت تعبانة. أنت منيحة؟ منيحة، حاسة صار لي سنة نايمة. وأنت؟ أنا حاسس إنه شفنا حلم كتير حلو امبارح. تماماً. إيه حلو. جوعانة شي؟ جوعان. وأنا كتير جوعان كمان. زينب خانم، أنا رح روح هلأ وجيب لك أطيب توست بالدنيا كلها، ورح جيب لك عصير بردان، شو رأيك؟ يا ريت. طيب أنا رايح. تمام. تمام. قلت لي كان حلم، لكن شو مفكرة زينب؟ هالشي مستحيل يصير حقيقة.